السلام عليكم إخوة والأخوات متابعين صفحة حركة معا. مرحبا بكم في هذا البث المباشر. آه، مرحبا بكم في هذا البث المباشر مباشرة على صفحة حركة معا اللي غنطرقوا فيه الموضوع ساعة حول آثار الكوفيد على مجموعة من مكونات المنظومة المغربية. اليوم غنتكلموا على تطور السلوكيات والاستخدامات الرقمية في المغرب، الآفاق ديال الاقتصاد الرقمي ولا الآفاق ديال المنظومة الرقمية بصفة عامة في المغرب. قبل ما نبداو نطلب منكم غير واحد دقيقة ولا جوج بما التحقوا بنا إخوان آخرين وندخلوا في صلب الموضوع. كنجدد الترحاب بالإخوة اللي التحقوا بنا. نتسنى واحد دقيقة وندخلوا في صلب الموضوع ديال هذا البث المباشر. للتذكير، هاد سلسلة لي لايف اللي درت بهم اللي قامت بهم الحركة معا، سميتو ما بعد كورونا، اللي كل أسبوع أعضاء من حركة معا كيحاولوا يشاركوا معكم تصوراتهم على تداعيات الأزمة ديال الكوفيد 19 على مختلف مكونات المنظومة المغربية، ونحاولوا نشاركوا معكم يعني دي زاناليز على شنو يقدر يطرا مورا الحجر، المرحله ديال الحجر الصحي. اذا نحاولوا ندخلوا مباشره في الموضوع. تسمحوا لي غادي ناخذ راحتي ونتكلم بالدارجه، وربما نقدر نتكلم بالفرنسيه وبالانجليزيه. بالنسبه للناس اللي يمكن ما كيعرفونيش، أنا أسامة الشباعي، عضو مؤسس لحركة معا وفاعل جمعوي واقتصادي في المجال الرقمنة ولا في المنظومة الرقمية في المغرب. كنشارك معكم اليوم يعني حيثيات التاثير ديال الكوفيد على المنظومه الرقميه، ونحاول نطرق ثلاثه ديال النقط اساسيه. النقطه الاولى يعني هي شنو طرا في هاد 3 سيمانات هذه اللي دوزنا في الحجر الصحي، ولا بصفه عامه في هاد الاشهر اللي العالم عاش الازمه ديال الكوفيد. شنو كان الاثر ديالها على السلوكيات الرقميه ديالنا كاشخاص كافراد؟ هذه من ناحيه اخرى. بالنسبه للشركات شنو كان التاثير ديال الازمه ديال الكوفيد على الشركات بصفه عامه في العالم، وخصوصا في المغرب؟ شنو كانت رده الفعل ديالهم من ناحيه، ومن ناحيه اخرى الاثر ديال هذه الازمه على مكونات يعني منظومه الشان العام المغربي، يعني الدوله، الحكومه، الاحزاب السياسيه والمجتمع المدني بصفه عامه.
هذا المدخل الاول. المدخل الثاني غنحاولوا نهضروا على شنو غيقدر يطرا دابا 3 سيمانات مورا الحجر الصحي. وفي النقطه الاخرى شنو هما الدروس اللي نقدروا نستخلصوا من الازمه ديال الكوفيد على المنظومه الرقميه في المغرب، كسوا بالنسبه للاشخاص، سواء بالنسبه للاقتصاد، ولا سواء بالنسبه لمنظومه الحكمه بصفه عامه. اذا على بركه الله نطرقوا النقطه الاولى اللي هي اثر الكوفيد، يعني الحجر الصحي بلوتو، على السلوكيات الرقميه ديال الافراد في المغرب. ملي كنلاحظوا يعني في شنو كيطرا في العالم كامل، كاين واحد طفره مهمه من ناحيه السلوكيات الرقميه. مثلا في المغرب حنايا 26 مليون مغربي كونيكتي، 26 مليون مغربي اللي كيتصلوا كيتم الربط ديالو عبر الشبكه العنكبوتيه. 18 مليون منهم كيستعملوا وسائل التواصل الاجتماعي. كانت المده اللي كندوزو تقريبا في المغرب على حسب المعطيات اللي عندنا في البدايه ديال 2020 كندوزو تقريبا واحد 3 سوايع ونص كمغاربه، منهم اكثر من 2 ساعات ونص في وسائل التواصل الاجتماعي. يعني من ناحيه كميه لا باس بها، ومن ناحيه يعني بلوس كاليتاتيف كندوزو اكثر من 75% ديال الوقت اللي كندوزو سور انترنت في وسائل التواصل الاجتماعي. بيان سور بفضل الحجر الصحي، هذا الوقت هذا اللي المغاربه ولاو كيدوزو في انترنت طلع اكثر. دونك منه السلوكيات ديالهم كتطور، كيكثروا بعد عدد المستعملين. يعني ربما نكونوا تجاوزنا 27 ولا 28 مليون مغربي كونيكتي. من واحد الناحيه اخرى كاين واحد المشكل اللي هو لا فراكتور نيميريك ولا الفجوه الرقميه. كما كتعرفوا كاين تفاوتات يعني على مستوى المنظومه المغربيه من ناحيه يعني تفاوتات اقتصاديه ولا مجاليه ولا ثقافيه. كيطبق هذا الشيء على مجال الرقمي. كاين جوج انواع ديال هذه الفجوه الرقميه. النوع الاول، المستوى الاول ديال لا فراكتور نيميريك، هو بارابور للانفراستركتور. يعني كاين بزاف ديال المناطق في المغرب ما عندهاش لاكسي للانفراستركتور انترنت اللي تخليها تكون كونيكتي وتخليها ديفلوبي لا كونيكتيفيتي ديالها من ناحيه. وهاد الناس هادو كنوجهوا لهم واحد يعني كنفكروا فيهم سورتو بالنسبه لبعض الفئات وسورتو بعض التلاميذ اللي ما عندهمش وسيله باش يقدروا يديروا الاستمراريه ديال الدروس ديالهم، بحيث ما عندهمش اليات رقميه او يعني اجهزه اللي يقدروا يواصلوا بها الدراسه ديالهم. كنوجه واحد النداء يعني الناس اللي يقدروا يفكروا معنا بشي حل لهاد الناس، ولا نخرطوا في شي تعبئه باش نقدروا واحد المناطق في المغرب منعزله رقميا، وسورتو بالنسبه للوليدات الصغار اللي ما كيقدروش يكملوا التمدرس ديالهم عن بعد. نقفل هاد لا بارونتيز ونعاودوا نرجعوا للسلوكيات ديال المغاربه. كاين جوج انواع ديال الفجوه الرقميه في المغرب، من ناحيه الانفراستركتور دونك لاكسي انترنت، ومن ناحيه ديال السلوكيات اللي ما مطوراش بزاف. يعني عدد كبير ديال او بعض الفئات في المغرب يعني الاستخدامات الرقميه ديالهم ما مطوراش، كتبقى في واحد المستوى بدائي. وهذا نوع اخر من الفجوه الرقميه. يعني غنعاودوا نرجعوا لها في الخلاصه ديال هذا التدخل. شنو نقدروا نديروا باش نقويو المنظومه الرقميه ديالنا في المغرب؟ دونك النقطه الاولى هو ان الناس
الناس ولاو كيدوزو وقت كثر في انترنت ومنها تطور الاستعمالات اللي يقدروا يكون عندهم. الا جينا نشوفوا ديطايو هاد الاستعمالات عندهم بالنسبه لا ريشيرش، الناس اللي كي يبحثون عن المعلومه. سابقا يمكن في المغرب ملي كنشوفوا المعطيات ديال البحث في محركات البحث في المغرب، كنلقى ان لو سوجي الاول اللي كيرجع ودي سوجي اللي عنده علاقه بالرقمنه. يعني الناس كيبحثوا على المنصات ديال تلميذ كيبحثوا على ادوات بحال زوم. يعني اول مره كنشوفوا ان الاهتمام ديال المغاربه مشى لو سوجي ديال لي تكنولوجي دانفورماسيون بصفه عامه. في دول اخرى ملي كنحلوا معطيات البحث ديالهم، انا في عديد من الدول كيتجهوا للضروريات، يعني كلمات بحث على الضروريات، لا غروند ديستريبيسيون، ليفريزون، اكسيتيرا. يعني كنقدروا نستنتجوا ان كاين واحد المؤشر على لا بريوريتي ديال الاولويات ديال الناس بصفه عامه. رجعوا لي بيزوان دو باز، يعني الاحتياجات الاساسيه. كاين عدد من الاهتمامات ديال الناس اللي في تراجع، بحيث ان ما بقيناش كنلقاو هاد الكلمات المفتاح كتتداول اكثر في دي سوجي بحال لا لوكس، لا مود، لانه شيء طبيعي في زمن الازمه. من ناحيه اخرى هو كتعرفوا ان لسوء الحظ في المغرب ما عندناش معطيات كثيره كما عندنا في دول اخرى على السلوكيات ديال المغاربه. يعني كنحاولوا نجبدوا المعطيات اللي عندنا ونحاولوا نقارنوهم بشنو كيديروا الناس في بلدان اخرين، ونستنتجوا شنو الواقع الرقمي المغربي. من ناحيه اخرى، من ناحيه وسائل التواصل الاجتماعي، سور كاين واحد التطور ديال الاستعمالات في وسائل التواصل الاجتماعي كمي، يعني باخذ بعين الاعتبار العدد ديال الناس اللي ولاو مستعملين ديال ادوات التواصل الاجتماعي، وكيفي من ناحيه المحتوى ايضا الذي يتم تداوله، بحيث ان عديد من المحتوى اللي ما عندوش واحد القيمه مضافه اللي كنا كنشوفوه بكثره قلال شويه نقص. ممكن يقدر يكون يعني محتويات سلبيه، بحيث كتطرق الازمه ديال الكورونا فيروس بعدد من الجوانب اللي يقدر يؤدي الى تفشي ما يسمى بلي فيك نيوز او المعلومات المغلوطه، وهذا يقدر يكون يعني خطر امني على المجتمع المغربي. كاين واحد النقطه مهمه مثلا من ناحيه لا كونسوماسيون، من ناحيه الاستهلاك، والاستهلاك الرقمي. يعني في العالم، يعني القفزه اللي يعرفوها certains secteurs d'activité بحال la grande distribution، بحال الهاي تك، لان الناس كي كومونديو دي امبريمونت، كومونديو دي زورديناتور باش يقدروا يكملوا الخدمه ديالهم، كانت مهمه. مي سورتو يعني المنتوجات الصحيه وما شابه ذلك بحال لي جيل هيدرو الكوليك اكسيتيرا، وصلنا لواحد لي طو ديال 800%، قفزه ديال 800% في العالم. في المغرب صعيب حيت ما عندناش معطيات كثار اننا نقدروا تكون عندنا واحد الصوره واضحه على الاستهلاك الرقمي في المغرب. مي نقطه الاختلاف فين كاينه مقارنه بدول بحال فرنسا، ولا بحال في انجلترا، ولا بحال في الصين، سيكو كنستهلكوا في لي غروند سيرفاس برينسيبالمون، ولوفر
حتى لوفر ديال الاي كوميرس ما كثيراش بزاف. دونك في هذا الجانب ديال الاستهلاك، المغاربه كيفضلوا يستهلكوا فيزيكمون بور لانستون. مي كاين منتوجات اخرى اللي لقات اقبال كبير في المغرب في الاونلاين. يعني المواد ديال الالكتروميناجي، لي زارتيكل دو سبور، بالنسبه لبعض الشرائح ديال المجتمع، وكما هضرنا على الفجوه الرقميه اللي كاينه في المغرب، صعيب نلقاو واحد الاستعمال اللي يكون تشاركه ولا يشاركه جل فئات المجتمع المغربي. ندوزو لنقطه اخرى في هذا الشق الاول، هو كيفاش يعني لي جينيراسيون، كيفاش الاجيال كتعاطى المنظومه الرقميه، وكيفاش كتاثر لها على السلوكيات النفسيه ديالها. مثلا كنشوفوا ان لا جينيراسيون زد، الناس اللي تزادوا مورا 1995، اللي عندهم واحد الخاصيات معينه، واحد الطريقه، واحد الاستعمالات رقميه معينه، واحد الطريقه الطريقه اللي كتشوف بها العالم، طريقه يعني كتخص هاد الجيل. جينيراسيون زد كيستهلكوا اكثر منصات بحال نتفليكس، ولا منصات ديال الوسائل الاجتماعي بحال تيك توك، انستغرام، فيديو. من ناحيه اخرى من ناحيه اخرى ف جينيراسيون لي جينيراسيون ايغريك، ولا يعني اللي كتشتغل برينسيبالمون كتمشي فير دي مارك بحال اش بي، بحال ديل اكسيتيرا، لان الاهتمام ديالها ولا السلوك ديالها الرقمي غادي فير الاحتياج، الاحتياج الضروري الاولوي. يعني بخلاصه، بلا ما ندخلوا يعني في حيثيات تقنيه معقده، يعني الناس ولات واحد الفردانه من ناحيه الاستعمالات الرقميه، وسورتو كتعلق هذه النقطه بالاجيال، كل جيل، جينيراسيون اكس، ايغريك، زد، لي ميلينيومز، كل واحد ولا il s'approprie هذا لو نوفو موند ديجيتال، وهاد لي نوفو مويان ا سا فاسون. وهذا الشيء من هنا لقدام يقدر يتجلى عليه اننا افراد عايشين في مجتمع واحد، واني كنشوفوا العالم بطرق مختلفه. تقدر تكون فجوه يعني جينيراسيونيل. هادشي بالنسبه للافراد. دونك شنو نقدروا نقولوا بالنسبه لهاد النقطه؟ كيفاش نقدروا نلخصوا هاد النقطه الاولى، اللي هي الافراد والسلوكيات الرقميه ديالهم في هاد الفتره هذه اللي زدنا منها، وان الناس سو ريانفونت، كيعاودوا يكتشفوا يعني الوسائل الرقميه، toutes les possibilités que peuvent leur offrir le digital. في المغرب واحد لو كونستا بوتيتر اندينيابل، هو ان كانوا تفاوتات في الاستعمالات، والمغاربه ما كانوش كيشوفوا لا فالور فورسيمون في الديجيتال، ابار le réseautage ou à part une certaine recherche d'information. Mais d'abord مثلا puisque الدولة، وهذا نقطة اللي غنعاود نرجع لها من بعد، استعملات الأدوات الرقمية بالنسبة للتعليم، ولا بالنسبة للإشعار المجتمع، ولا بالنسبة يعني التوزيع لي زيد ديريكت لي بوبولاسيون. هنا غتحصل واحد النوع من التطور، من الطفره في لا فالور ديال الديجيتال بالنسبه للمغاربه، اللي غيخليهم يفون لو كونسيديري دورينافون كوم ان ديسبوزيتيف ولا كوم دي زوتي qui permettent de créer une certaine valeur. Donc غادي يشوفوا فيه ياخذوه avec plus de sérieux. Donc
بالنسبة للأفراد في هاد 3 سيمانات ديال الحجر الصحي كانت طفرة في الاستعمالات من ناحية كمية، من ناحية كيفية. لأول مرة لاحظنا أن المغاربة مشاو بكثرة ولا بداو كيهتموا بكثرة الأدوات والآليات الرقمية، سورتو بالنسبة للتدريس، يعني لا كونتينيتي ديال لا سكولاريزاسيون و لا كونتينيتي ديال لو ترافاي ديالهم en recherchant des outils بحال زوم بحال تيمز اكسيتيرا. من ناحية أخرى نحاولوا نطرقوا للشق الثاني اللي هو الشركات في المغرب في هذه الأزمة ديال الكورونا فيروس. كما كتعرفوا كاين دي سيكتور داكتيفيتي اللي توشاو بلوس كو دوطخ، ودوطخ اللي يمكن نستافدوا من هاد لا كونجونكتور اللي واقعه. دي سيكتور بحال لا كون ديستريبيسيون، بحال التيليكوم، بحال لاغرواليمونتير، quelques types d'entreprises في l'industrie كانت بالنسبه لهم يعني ما كانش اون ريغريسيون ايكونوميك. من ناحيه اخرى كاين شركات اللي تاثروا تفاوتات، مي اون توكا هاد الشركات في هاد 3 سيمانات قبل ما يتعلن الحجر الصحي اضطروا انهم يديروا سكون ابل ان بلان دو كونتينيتي داكتيفيتي، او بالعربيه يعني واحد الخطه لاستمرار النشاط ديالهم. وحتى هاد الخطه ديال الاستمرار ديال النشاط ولا لو بي سي ا كان على مستويات، على حساب يعني اولا لا طاي دونتربريز كبيره صغيره. كما كتعرفوا ان لي بي ام او لي تي بي ام او فوار لي ستارت اب كيكونوا هما الاولين اللي كيتاثروا من تداعيات اي ازمه اقتصاديه ولا اي يعني مرحله اقتصاديه اللي تكون صعبه بعد الشيء. وكاين يعني شركات اللي اضطروا يوقفوا بعض من الانشطه ديالهم، مي يعني خلاو لي زاكتيفيتي كريتيك ولي زاكتيفيتي استراتيجيك. كاين الشركات اللي لقى راسو قدام ان حتى لي زاكتيفيتي كريتيك ديالو لي زاكتيفيتي استراتيجيك ما يقدروش يكملوهم، يعني كيبقاو في يعني عرضة اللي يقدروا ربما يغلقوا بصفة نهائية الأنشطة التجارية ديالهم. اون توكا يعني الشركات ديالنا فهموا ان التحول الرقمي ولا الرقمنه انه له ربو منه سورتو في هذه المرحله، ولكن هو على مستويات، بحيث ان كاين اللي فضل انه يقول خص تكون عندي كونتينيتي اوبيراسيونيل، استمرار ديال النشاط ديالي. كاين اللي قال ان هذه يعني هاد لورجونس ولا هاد المرحله الحرجه يمكن تقدر تحفز لي زيفور ديال لينوفاسيون. نقدر انني نبدا ونخرج حلول اللي كانوا خاصيني واللي دابا عندي ربما لورجونس اللي خاصني باش نقدر نخرج هاد الحلول. وكاين شركات اللي فضلوا انهم ياكسيليريو سكون ابل لا ترانسفورماسيون ديجيتال انترن، يعني التحول الداخلي ديال هذه الشركات، بحيث ان الرقمنه ماشي غير الرقمنه، يعني ماشي استخدام ديال الاليات، مي انه تحول في العقليه ديال الشركه، في الثقافه، في طريقه التسيير، يعني في لي كومبيتونس ديال المستخدمين. كاين نوع من الشركات اللي يعني ils ont profité من هاد لا كونجونكتور باش يكملوا لوغ اكتيفيتي. دوكا كاين واحد النقطه اللي بغيت نشير ليها حتى هي بالنسبه للجانب الاقتصادي والشركات. يعني كنحيي العدد ديال الشركات اللي لعبوا بواحد الدور مواطناتي
من ناحيه لي دون لي عطاو، ولا بانخراط ديالهم في sur un plan opérationnel في لا جيستيون ديال لا كريز. الدوله ما كانش عندها الوسائل باش تقدر توصل هذيك الدعم المباشر لبعض الفئات ربما ما انخرطاش في اقتصاد مهيكل، كانت مضطره انها تدوز بالبنوك ولا تدوز بشركات ديال ترانسفير دارجون ولا شركات اللي عندهم سكون ابل ليتابليسمون دو بايمون، يقدروا يمارسوا انشطه ديال تداول النقود عبر وسائل رقميه. دونك الدوله خدمات مع هاد الشركات لايصال هذا الدعم المباشر، خدمات مع شركات باش تقدر توعي المواطنين عبر حملات في الاس ام اس وفي يعني وسائل رقميه اخرى. كنحيي الشركات اللي انخرطوا في المجهود باش ننتجوا دو ماتيريال ميديكال يعني بواحد الوقت قياسي. ان توكا يعني الخلاصه ديال هذا الشق الثاني ديال الشركات في المغرب، يعني كما قلنا على حساب لا طاي ديال هاد لي زونتربريز، الثقافه ديالهم ايضا و لو سيكتور داكتيفيتي فين كيخدموا. كل type d'entreprise, كل type d'équation مشات vers une intensité de transformation كي اللي قال ما ندير والو، وهذا في خطر لان ملي كتكون في الحرب نو ريان فير سي ريغريسي، سي انك ترجع للور. كاين اللي انه استغل هذه الازمه هذه باش يخرج حلول اللي فيها الابداع وفيها الابتكار واللي محتاجها السوق دابا، وكاين اللي كيوجد ما بعد كورونا فيروس بانه ينشر واحد الثقافه رقميه، بانه يقدر يكون الاطر المستخدمين ديالو على الاليات الرقميه وعلى الطريقه ديال التفكير في المجال الرقمي. مي ان توكا الشركات ديالنا اليوم عرضه لهاد المتغيرات اللي كيطراو واللي غيقدروا يطراو في الايام وفي الاسابيع المقبله، بحيث ان لي كليون ديالهم الزبون ديالو كيتبدل كما شفنا ان الانديفيدو الفرد لو كومبورتمون ديالو كيتبدل، لو رابور ديالو مع لي مارك كيتبدل. مثلا في واحد ليتود دارت في فرنسا وفي الالمان ان بزاف ديال الناس بالنسبه للاستهلاك منتوجات ذو احتياجات اوليه جو ديري مشاو لدي مارك اللي كيعرفوا ils ont recherché par marque. دونك الشركات ديالنا معرضين انه ان العلاقه اللي بينه وبين الزبون ديالو تقدر تغير، لان الزبون ديالو كيتغير. نقطة أخرى هو بالنسبة لاشين دابروفيزيونمون، يعني سلسلة الإنتاج بصفة عامة كتهرس. كاين اللي عنده دي فورنيسور دوطخ بيي اللي واقفين، كاين اللي كيديبون دو مارشي شينوا اللي الاغي، كاين اللي القيمة ديال الشركة ديالو كتخسر. ان توكا هاد الشركات خصهم يفكروا في التحول الرقمي باش يقدروا يخرجوا من الازمه وباش يقدروا يكونوا واجدين لما بعد الازمه. نعاودوا نذكروا على النقطه الثالثه اللي هي يعني مكونات منظومه الشأن العام كما كنبغي نسميها، يعني الدوله والحكومه بالاحزاب السياسيه والمجتمع المدني، شنو كانت ردة الفعل ديالو في هذه الازمه. الدوله يعني كنا عدد من يعني من مكونات المجتمع المغربي اللي حيينا لا رياكسيون اللي كانت عند الدوله، والنوع من السرعه ديالها في تدبير الازمه، وسورتو يعني في استخدام ادوات واليات رقميه اللي تقدر
يعني تجيب حلول اللي كنا محتاجينها البارح، بحال لا سي ان اس اس اللي دارت لو سيت كوفيد 19.cnss.ma لوفيس ديشونج اللي حتى هو يعني دغيا دار منصه يعني باش يجاوب الاستعجالات اللي عنده. وزاره ديال التعليم دارت منصه يعني في او بو دو كيلكو جور الرياكسيون ديالهم كانت فيها نوع من السرعه لضمان استمراريه التمدرس بالنسبه للمواطنين. وزاره العدل ايغالمون لا دي دي لاجونس دو ديفلوبمون دو ديجيتال وكاله التنميه الرقميه حتى هي دارت واحد المنصه ان بيرو دوردر ديجيتال، يعني اللي كيخلي الادارات الوزارات انهم يدوزوا من هذه المنصه هذه باش pour recevoir le courrier ديالهم وباش pour pouvoir le traiter en tout cas. وكالة التنمية الرقمية يعني كتحاول تهيكل واحد الجانب من الاستراتيجيه ديال الاستراتيجيه الرقميه الوطنيه اللي خصها تضمن ان الادارات الوزارات الجماعات الترابيه ينخرطوا في هذه الاستراتيجيه الرقميه، وانهم يبداو يسيروا الشأن العام يعني بطريقه تتجاوب مع متطلبات العصر. اللي الازمه ديال الكوفيد خلات تكون واضحه وتكون ديال اليوم ماشي غير ديال غدا. يعني الازمه ديال الكوفيد خلات ان الدوله المغربيه تفهم لامبورطونس ديال الديجيتال وديال الاليات الرقميه. يعني on peut dire que l'État est conscient mais qu'il n'est pas encore outillé à pouvoir répondre لسي prérequis من ناحيه الثقافه ديال الاداره، من ناحيه يعني ايضا الرقمنه يعني التكنولوجيا والادوات، ومن ناحيه الاطار القانوني العام اللي كيقدر يبلوكي بعض المبادرات اللي محتاجينهم اليوم. ايضا هاد لورجونس ديال اليوم بينت لنا ان منظومه الحكامه بالنسبه للشأن العام خصها يجب اعاده النظر فيها باش تكون عندها واحد القابليه مع المنظومه الرقميه. غنعاودوا نرجعوا في الختام باش نتكلموا على كيفاش نقدروا نستافدوا من هذا الشيء اللي كيطرا بالنسبه للنموذج التنموي جديد ديال المغرب. ايضا كنحيي يعني المجتمع المدني بصفه عامه اللي كان عنده عده مبادرات فيها الابتكار وفيها واحد الحس مواطناتي كبير. دي كوليكتيف اللي تجمعوا وحاولوا يصوبوا دي زاباري تري رابيدمون، فيدراليات ديال السيكتور بريفي اللي تاهما تجمعوا باش يقدروا يديروا مبادرات منسقه باش نخرجوا حلول اللي الدوله تقدر تستغلهم اليوم للحد من اثار الازمه. كانت واحد الديناميكيه يعني اللي شحال من عام وحنا بغينا نشوفوها في المغرب. لحسن الحظ او سوء الحظ الازمه ديال الكوفيد كانت محفز لهاد الطاقات. بالنسبه للاحزاب السياسيه الصراحه ما لقيتش ما نقول على يعني الانخراط ديالهم في هاد لي فور ناسيونال ديجيتال. بالنسبه ليا السياسه من هنا لقدام يجب ان
تمارس بحس رقمي، يجب أن تمارس بأدوات رقمية، بثقافة رقمية. وخص الأحزاب السياسية ولا مكونات المنظومة السياسية بصفة عامة يعني يقترحوا حلول رقمية، يفكروا في حلول رقمية، يقترحوا يعني مشاريع، قوانين اللي يقدروا يخليوا ليكو سيستيم، المنظومة الرقمية ديالنا تنمى وتكبر. فوالا، يعني هذا بالنسبه للشق الاول. يعني شنو طرا في هاد 3 سيمانات مورا الحجر الصحي ولا تداعيات ازمه الكوفيد على الافراد، على الشركات، وعلى مكونات منظومه الشأن العام. دابا دازت واحد 3 ديال السيمانات. شنو غادي يطرا من هنا من القدام؟ نحاول نشارككم بعض التحاليل ديالي ولا التخمينات اللي قمت بها بالنسبه يعني لي زانديفيدو، الاشخاص، وسورتو في المغرب كاينه واحد النوع من الثقه الرقميه، واحد لا كونفيونس ديجيتال كي كو لي ماروكان روتروف، يعني كيستعمل اليات وادوات الرقميه الحوايج مديره للنفع. يعني يقدر يدخل المنصه باش يكمل، باش يقرا، يتبع الكور ديالو، ولا يقدر مثلا يدير اون ديكلاراسيون في لو بورتاي ديال لا سي ان اس اس باش يقدر يتوصل بهذيك 2000 درهم. الا كانت المستخدم ديال، الا كان الشركه ديالو في توقف عن العمل. دوكا المغاربه رجعت عندهم واحد شويه ديال الثقه في الفائده ديال الادوات والاليات الرقميه. كاين واحد نقطة أخرى، نقطة تقدر تكون سلبية بالنسبة للتفاوتات اللي تقدر تحدث دابا. تفاوتات من حيث يعني خلق القيمة المضافة والإنتاج الرقمي. كاين بزاف ديال الشباب ولا بزاف ديال الشرائح اللي مشاو للتجارة الإلكترونية، اكتشفوا التجارة الإلكترونية، و يعني يقدر يدر واحد النوع من الدخل بهاد الوسيله الجديده اللي يعني عنده شركاء في بعض الدول مثل الصين، وعبر استعمالات وتقنيات رقميه بسيطه نوعا ما كيقدر يبيع في انترنت. هاد الناس مورا البدايه ديال الازمه ديال الكورونا في الصين، هذه 3 شهور يعني توقفات هاد لاكتيفيتي ديالهم بصفه يعني بلو جينيرال. حنا ما عارفينش دابا الاثر ديال الازمه الاقتصاديه والاجتماعيه على المغرب فين التالي يقدر يمشي. من واحد الناحيه ومن عندك المستعملين في الادوات الرقميه، واني القدره الشرائيه ولا on parle d'un pouvoir d'achat digital qui est relativement ou là qui est assez à la baisse, avec une capacité de produire de la valeur sur le digital qui est limitée à cause de la conjoncture globale. Donc un point positif où il y a une confiance digitale qui est retrouvée. ان بوان نيجاتيف اللي هو ولادنا التفاوتات، الناس كيستعملوا الادوات الرقميه واللي ما كينتجوش بها وما كيستهلكوش. مي اون توكا الناس اليوم في المغرب نقدروا نقولوا انهم بداو يسابروبري لو ديجيتال. غدا تقدر تكون شي ازمه ولا يكون شي موضوع الساعه في المجتمع المغربي، غنلقاو ناس اكثر يعني اللي كيعبروا على الراي ديالهم في المنصات الرقميه، وكيحتجوا في المنصات الرقميه. اون توكا يعني يزادوبت يسابروبري هاد لي نوفو زوتي. مورا خرجه من الحجر الصحي ان شاء الله، ملي غيتقرر هاد المساله، يعني كاين واحد الاثر نفسي علينا كاملين في مورا الحجر الصحي. الناس ما غيبقاوش عندهم نفس يعني نفس السلوكيات ديالهم غيتبدلوا. ربما هذا تخمين شخصي، ربما يمشيو فيغ العزله اكثر. وهذا بارادوكس، يعني on est ultra connecté mais au final très isolé
socialement. En tout cas, les nouveaux réflexes, les خداو المغاربة ديال je vais aller recevoir mon argent directement sur un wallet ou un porte-monnaie virtuel, où là je vais faire mes courses en payant en payant par carte bancaire directement le magasin, où là je vais me faire commander mes courses. C'est des réflexes les غيبقاو acquis عند المغاربه. دونك فوالا من ناحيه ديال شنو يقدر يطرا مورا مرحله الحجر الصحي على السلوكيات ديال المغاربه. من ناحيه الشركات شنو هما السيناريوهات اللي يقدروا يكونوا عند الشركات ديالنا، اللي هاد لي سيناريو مرتبطين بردة الفعل، مرتبطين بيان سور بالمنظومه الاقتصاديه المغربيه، مي مرتبطه ايضا بردة الفعل ديالو. وردة الفعل هي انخراط في تحول رقمي. يعني كاين شركات اللي غيضطروا واللي اضطروا دابا انهم يادابتيو لو موديل opérationnel, qui est une charicat qui vont adapter carrément leur modèle organisationnel, comment ils sont organisés, les métiers clés dont ils auront besoin, la structuration organisationnelle de l'entreprise, ou qui les يضطر adapter نموذج الأعمال ديالو بصفة عامة. لو بيزنس موديل ديالو غيضطر يعاود يفكر فيه وكاين اللي مالوغوزمون غيموت. كاين عدد من الشركات اللي ما يقدرش يساير هاد التغيير اللي خاصو يجري في مده قياسيه. يعني إلا هضرنا على أن الاقتصاد العالمي داخل واحد المرحلة جديدة، ولا أن النظام العالمي الجديد يكاد ينهار ليترك المجال لنظام عالمي واقتصادي جديد. يعني المنظومة الرقمية فهي مشروع النظام العالمي القديم، مشروع ديال l'incarnation même de la mondialisation. Qu'est-ce qui risque de se passer دابا لا تهرس هذا le système de mondialisation ولا مشينا في des économies peut-être ultra avec des silos régionaux. il a الدول ربما va être plus protectionniste في السياسات الاقتصاديه ديالهم، فان سلاسل القيم في بلوزيور سيكتور غيبداو يتهرسوا، وغادا نرجعوا لاقتصادات جهويه وطني فيرسوس واحد الاقتصاد العالمي اللي كنا عايشين فيه جوسكيسي. هذه واحد كيلكو موا كانت الازمه بين الهواوي والاداره ديال ترامب، واضطرت شركات الهواوي اللي كان عندها يعني سيستم ديكسبلوطاسيون اندرويد انها تفكر في ان اوتر سيستم ديكسبلوطاسيون. تما ولينا كنقولوا هذا دابا كان عندنا اندرويد ايفون، يعني كان عندنا واحد يعني منظومه قيم رقميه ديجا ايتابلي، كل واحد كيلقى راسو سوا في الايفون سوا في الاندرويد. دابا مع الهواوي سور ما نهضروش على لا كاباسيتي ديال 5 جي ولا يعني لا فورس ديال الهواوي بصفه عامه، مي كان يخرج واحد السيستم ديكسبلوطاسيون ديالو. يعني غنهرسوا هاد le modèle de valeur qui est déjà le modèle de confort je dirais qui est déjà établi، وغنمشيو vers واحد انترنت اللي غادي كيتهرس ما بقاش le même et unique web qu'on a toujours connu. غنمشيو vers peut-être la Chine va créer son يعني المنظومه الرقميه ديالها اللي ربما كاين aujourd'hui واحد الخاصيات ديال الاقتصاد الرقمي الاسيوي ولا الاقتصاد الرقمي الصيني، مي من هنا لقدام يقدروا عاوتاني voir un web بلي ريغل دو جو ديالو بلاكسي ديالو بروبر لا شين بروبر لوكسيدون. او فينال هذا الاقتصاد الرقمي هذا اللي يلاه المغرب بغى ينخرط فيه يلقى راسو دوفون واحد الاقتصاد رقمي جديد جهوي اكثر
او محلي اكثر اللي خاصو ينخرط فيه بطريقه يعني سريعه للغايه. النقطه ديال يعني هاد 3 سيمانات مورا 3 سيمانات شنو تقدر دير، شنو خاص دير الدوله والمكونات منظومه الشأن العام. يعني الدوله مالوغوزمون اوجوردي ما عندهاش لا كاباسيتي باش تسرع الوتيره ديال الرقمنه ديالها بوحدها، محتاجه لو سيكتور بريفي، محتاجه شركات ديال البريفي. دونك لي بارتناريا public privé peuvent s'accélérer في هاد les semaines à venir. ودي حاجه ايجابيه ان اللي سورتو الشركات اليوم اللي محتاجين كوموند، محتاجين لا كوموند بوبليك، يقدروا ينخرطوا مع الدوله في بارتناريا بوبليك بريفي غانيون غانيون، مع ادماج الشركات الصغيره والمتوسطه او الشركات الناشئه وما يسمى لي ستارت اب. يعني كيطا انك دير ان كوتا 20% ولا ديال هذه المقاولات الناشئه باش يقدروا حتى عندهم ما يعطيو، ماشي كنصدقوا عليهم، عندهم ما يعطيو في يعني في وتيره رقمنه الاداره باش نجاوبوا على هاد لي زورجونس اللي كاينين اليوم. هاد لي زورجونس راه كانوا البارح وغدا غادي يعاودوا يكثروا. دونك شنو هما الدروس اللي نقدروا نستخلصوهم من هاد ازمه الكورونا على العالم وعلى المغرب؟ بالنسبه يعني الشق الاول اللي هو الشق المجتمعاتي، اللي هو ان كاين ضروره ادماج المواطنين، ادماج رقمي للمواطنين او ادماج عبر الرقمنه. دونك خاصنا نقلصوا شويه من هاد الفجوه الرقميه ولا فراكتور نيميريك، غارونتير يعني لاكسي انترنت بالنسبه لواحد العدد كبير من يعني من مجالات في المغرب اللي ما تقدرش تكونيكتا، سواء حيت ما كايناش لانفراستركتور، سواء حيت ما عندهاش ليكيبمون، سواء حيت ما مطوراش السلوكيات ديالها. يعني خص يكون اقترح برنامج وطني للادماج الرقمي او الادماج عبر الرقمنه بجوج. بيان سور يعني الكابيتال هيومان والرأسمال البشري ديالنا باش نقدروا ندمجوه وباش يقدر يساهم في الادماج الرقمي بصفه عامه. خصنا نكونوا بكري. يعني بالنسبه للتلاميذ اللي كيواكبوا الدروس ديالهم عبر الانترنت، يعني ربما هذه يعني اوبورتونيتي بالنسبه لنا باش نقدروا نشوفوا هذاك البرنامج البيداغوجي وندمجوا فيه مواد اللي كنهضروا فيها، اللي كتكون ثقافه رقميه عند المتمدرسين. يعني خصنا نكونوا اكثر، نكونوا احسن، نكونوا يعني في سن اصغر، نكونوا على الادوات، على الثقافه، على التقنيات الرقميه بصفه عامه. وخاصنا نشجعوا يعني نشجعوا الابتكار لينوفاسيون سوسيال. كما شفتوا ان ملي دارت هاد لوجونس الجمعيات ولي زونتربرونور سوسيو، شوف الابتكارات اللي يقدروا يوجدوها في واحد المده قياسيه. وانا بغيت نذكر على واحد المساله اللي مع بعض ديال اعضاء الحركه كنا جبدنا هذا الموضوع يعني هذه سنوات على النموذج التنموي ديال المغرب. يعني توجه جديد اللي خاص يتعطى المغرب. انا كنت متخوف من واحد النقطه، اللي هو ان هذا التوجه هذا اللي يصير المفعول ديالو للمغرب واحد 15 20 او 30 عام، باش ما نعاودوش ولا باش ربما ما نخطئوش
التوجه اللي خصنا نمشيو فيه، خاصنا ربما ان شون ديكسبيريمونطاسيون، واحد المجال، حيز مجالي ومكاني اللي نقدروا نجربوا فيه يعني دي شوز كوم بحال ان لابوغاتوار دينوفاسيون، نقدروا نتيستيو دي زيكسبيريمونطاسيون، وهذاك لو روتور على هذوك لي زيكسبيريمونطاسيون هو اللي يقول لنا شنو هو النموذج التنموي اللي خاص المغرب. والحمد لله دابا كنشوف المغرب يعني ان اسباس دينوفاسيون سيل اوفير في هاد الاسابيع الاخرى، بحيث كل واحد يعني فرد او هيئه او شركه كتفكر شنو نقدر ندير باش نجاوب، باش نساهم حتى انايا في هاد الازمه اللي كنعيشوا. ما كرهش اننا نستافدوا من هذه المرحله بحال ان شون ديكسبيريمونطاسيون لارج في في المغرب، اللي يبين لنا شنو هو التوجه اللي خاص هذا النموذج التنموي الجديد ديال المغرب. وهذا الشيء يعني il suppose que هاد لي زيكسبيريمونطاسيون كيطلعوا من التحت ماشي كيهبطوا من الفوق. انا ديما كنت كنقول ان النموذج التنموي ديال المغرب خصو يهبط، خصو عفوا يطلع من التحت، يعني بتشجيع مبادرات بان نخليو نشوفوا هذه المبادرات هما اللي يعطيونا لا فوا ا سويفر. بيان سور يعني منظومه الحكامه في هذا الدور ديالها هو رول دو فاسيليتاتور، يعني ماشي هي اللي كتقوم بالاشياء، هي كتحط غير الاطار وكتشجع وربما كتسهل يعني الاطار القانوني باش نشوفوا شنو هو التوجه هذا اللي شنو هي التجربه هذه اللي غتنجح، اللي غتعطينا التوجه الكبير ديال غدا. يعني كاين واحد ان بوين دو كومبلكسيتي اللي عشناه، اللي يقدر يكون من اوبورتونيتي دابا بالنسبه للاطار القانوني. يعني لاحظنا أنا عدد من النماذج الاقتصاديه ولا النماذج الرقميه ديال الاقتصاد الرقمي اللي كانت كتمشى كتخدم مزيان في دول اخرى، هنا في المغرب كتصطدم باطار قانون اللي ما كيخليهاش تمارس الانشطه الاقتصاديه ديالهم، حيث ربما المغرب كثقافه كبيروقراطيه ك يعني منظومه ريع ربما حاضره في قلب المجتمع ديالنا. خاصنا on doit peut-être déréguler versus réguler، يعني on assouplit la loi باش نشوفوا شنو اللي يقدر يتماشى مع هذا العصر ومع هذا العصر الخاص اللي هو ما بعد زمن كورونا، قبل ما نسدوا الباب القانوني. دونك طونك سو ني با انتردي ياك سي اوتوريزي، نحاولوا نستغلوا هذه القدره ديال الابتكار وديال الابداع ديال الطاقات ديالنا باش تورينا شنو هي لا فوا سويفر، بلوتو كو اننا من البدايه نسدوا لها الطريق باطارات يعني des cadres juridiques qui sont plus freinants que porteurs de valeur. Et بالنسبه للاقتصاد ديالنا خصنا يعني اون دوا ميزي على الابتكار، على الانوفاسيون، وخصنا باش يكون عندنا اقتصاد رقمي في خدم هذا الاقتصاد الرقمي الجديد اللي يلاه كيتكون بيسكو المنظومه العالميه انها تتغير، المنظومه عالميه جديده تحكمها او فيها هذا المفهوم ديال الاقتصاد الرقمي الجديد، اللي باش المغرب خصو يكون متمركز عليه، خصو يشجع المنظومه الرقميه، يعني l'écosystème, la notion d'écosystème, surtout que on va aller vers des économies peut-être plus régionales, peut-être plus sur le plan local qu'une économie mondialisée. يعني خص يكون عندنا l'écosystème صحيح. وكما شفتوا في الصين ان الدوله اعوام هي كتساند الشركات ديالها. ملي طرا عندها الازمه ان شركات بحال علي بابا هي الاولى اللي اقترحات حلول باش خلات ان الدوله تسيطر
تسيطر على الوباء في واحد الزمن قياسي بالنسبه للحجم ديال تفشي الوباء في الصين. اون توكا كخلاصه، يعني المجتمع المغربي سيتغير، المجتمع المغربي الرقمي يعني بدا سيفسح له المجال يدخل حيز الوجود. تكون عندنا واحد المجتمع مغربي اللي بدا رقمي عفوا، اللي بدا كيشوف الوجود افيك ادماج اكثر ديال المغاربه افيك سلوكيات مطوره اكثر. الى قللنا من هذه الفجوه الرقميه غادي نخليو القابليه ديال هاد الناس انهم يخلقوا القيمه المضافه وانهم يستهلكوا الاستهلاك الرقمي باش تشجيع اقتصاد الرقمي. من ناحيه اخرى فان الاقتصاد المغربي والاقتصاد الرقمي المغربي فهو يعني في حيز اعاده التكوين. حنايا بتيتر ما مشيناش من البدايه، ما خديناش القاطره ديال الاقتصاد الرقمي في عصر العولمه اللي عشناها. كنتمناو اننا يعني اون سو دون لي مويان باش من البدايه نكونوا فاعلين في هذا الاقتصاد الرقمي الجديد الذي اللي بادي. ومن ناحيه الحكامه كنتمنى ان هذه المرحله تفيدنا ك ان لابوراتوار ديكسبيريمونطاسيون، كواحد المجال ديال التجارب اللي غيقدروا يطلعوا لنا النموذج التنموي ديالنا من التحت، ماشي من الفوق. كاين واحد النقطه مهمه جدا اللي كنت غادي ننسى نشير ليها، هو اننا ما درناش هذا الشيء. يعني كاين واحد لا بيرت دو سوفرينتي نيميريك، يعني نقدروا نفقدوا السياده الرقميه ديالنا. هاد السياده الرقميه كتعني ان ما عندكش اون انفراستركتور ناسيونال، الانفراستركتور ديالك بريفي ديال دي زاكتور بريفي، ومنها كيكون عندك واحد لو ريسك انك تسيطر على المعطيات الحساسه ديالك، ومنها كتقدر تخلي واحد المجال الاختراق ولي فيك نيوز والبروباغاندات اللي كتقدر يعني كي ديستابيليز اون سوسيتي. يعني كنتمنى ان النموذج التنموي الجديد ديال المغرب يتغذى بهذه المعطيات وبهذه التجارب، ويكون عنده شق رقمي مهم للادماج للاقتصاد الرقمي ولا للحكامه الرقميه والتكوين الرقمي ك يعني اسس مهمه باش نستغلوا هاد الدروس للمغرب ديال. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم. اسمحوا لي ربما ثقلت عليكم يعني بالدارجه وباستعمال كلمات بالفرنسيه. كنعطيكم موعد يوم الثلاثاء غدا ان شاء الله مع السي دكتور صفوان موفق اللي غيتكلم على ازمه يعني منظومه الصحه في خدم ازمه الكوفيد وما بعد. شكرا لكم.